لك رعبتني. مشان اعرف وين بدك تختاري، مشان اعرف وين بدك تختاري، لكن مشان احط لك اياها نفس محل ما بدك، قصدي عفوا عكس ولا نفس، ما بعرف. فوق. شو؟ فوق، مزبوط. 1-0 عليك، دوسي. دوس. لا ولو متأكد انت؟ انا عم بشك. يا جماعة دوسوا الشيرات. شو يا جماعة وين حيطتها؟ هاتوا لنشوف. وانا جاي دق خشوم، والله اذا خسرنا هاي المشكلة، هي هي ملعونة هي، والله اذا خسرنا يا جماعة رح تمسح فيني اليونا وذهبا وايامها. طلع ضحكة الشريرة هي، انتم بتشوفوا ضحكة انسان بس هي مو ضحكة انسان، هي ضحكة شريرات. اعطيني اياها، اعطيني اياها من هي. وين هي؟ على مسؤوليتي. لك من هي هي هي. من كف كف. راضيان؟ فوق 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 فوق. كفو وحدات. احمد والنص يطلع. روح لعندي احمد، قال لي يا احمد قال لي وينك؟ وحدات يلا دوسي. انا بعرف وين بتعدى، بطلت احكي. نفاضة وين؟ عليك عليك، هي سنة ساعة. بطلت احكي، ما لا لا. صوتك معلقة جيفارا. هلا بس فكيت قليني. ما فكيت. ما فكيت؟ لا معلقة معلقة معلقة. شو؟ لسه معلقة. بس موفق قلبي. وين بيبو؟ يلا بس فكيت قولي. تمام فكيت، دوس. وين؟ احمد نقلني، وين هي؟ ما بصير. اعطيني فوق. اوها. كفو يا انا، 2-1 الي. كفو يا انا. هوب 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 هوب. معك انا. مين مين؟ بس قولوا لي مين. دوس. بس ممكن ترجعي هيك شوي كنزاتك عن كمامك، لانه جوز عم تفلتي الخاتم بالكنزه وانا مالي خبر. ايه تمام، هلا هيك تمام. No, no, I'm sorry, I don't know because and you أشطة. تحت تحت أشطة. مزبوط. كفو كفو. أنا بعرف. قلت لك يعني اليوم الكلمة قلتيها نظامي صحيح، أنا هذا بس أنت جيفارا أحكامك مو جلد صح؟ نحن اتفقنا. ما مو متفقين على شيء، نحن لسه ما عاملين لا اتفاقات ولا شيء. نحن اتفقنا احكام مو جلد، مو؟ مو اتفقنا يا حلال الله وكيلك، ما اتفقنا على شيء. دوس. بوكس. نورك. تحت. مزبوط، 2-3 الي. صح كفو. دقات قلبي يا جماعة 1000 بالثانية 1000. نانو بنقول 4-2 الي وبنقول اعطيني اياها، لسه انا ما حكيت، ها لا تطلعي فيني، انا بس احكي بتعطيني اياها، اذا عم اشر تاشيرة تعطيني اياها، ماشي؟ بدك تحكي ما بدك تأشر لي. إيه okay بالتأشير لا تردي علي هلا. ليش عم تضحكي؟ مزبوط يعني؟ مزبوط تأشيري؟ شو بدك فوق؟ لا تحت. تحت؟ ايه. كفو 4-2 كفو. لا لا ما يفوق يا جماعة، ما يفوق ما يفوق ما يفوق ما يفوق. هي أنا تحت. هي ايدي تحت. سليارو ارحب منور. منذر منور. دوسوا شيرات، يلا دوسوا شيرات، او الكل لا تدوسوا شيرات، استنوا هدوا مشان ناخذ فكة شيرات. الصورة معلقة. علقت بس فكة قولي لي يلا. بعدها معلقة. جاهزة؟ معلقة الصورة، ما فكت لسه. معلقة شو؟ حط ايدك على الكام. على الكل مو معنيين، بس عندك هلا. تمام فكيت، رجعت علقت، رجعت علقت. هلا انت معلش عادي فينك تختاري وين، والعالم كله شاهدين طبعا. دوس، رح اشوف من التليفون. يلا شوفي من التليفون. فكيت تمام، اعطيني تحت. نانو الحكم الاول. يا جماعة البس عم بقطع، مو بيقطع البس. بيقطع؟ والله لا خليك بأسرع. بدي اقطع فيك اليوناو كله، الحكم الاول نعم. البابا عم صحلي، بابا البابا عم صحلي، بدي اروح اشوف ايش بو. بتكبي سطل المي على ابوكي، بتجيبيه بتقعديه محلك على الكرسي وبتكبي سطل المي عليه. شلون اجيب البابا هون على البث إيه، واقعده بابا محل؟ تعال شوي، بتقعده على الكرسي وبعدين من وراه بتكبي سطل المي عليه. الحكم الثاني. الحكم الثاني نعم. نعطيكي حكم الفراطة؟ حكم الفراطة؟ كيفك؟ انت شو بدك احكامك؟ ما انا بحدد احكامي، انت اللي بدك تحدد. بتجيبي سطل او طنجرة كبيرة، بتحطي فيه مي، تمام؟ وملح ليمون وملح وقهوة، وبتنزلي فيه 10 ليرات فراطة، وبتنزلي بتنزلي بتنزليه في راسك، بتجيبيه. ثالث. الحكم الثالث. الحكم الثالث. ما في مزح يا جماعة، اللعبة ما فيها مزح، خلص. هي أول مرة بنلعب مع بعض أنا وياها وخلص، يعني خسرت. وجلدني بالله. سمسوم أرحبي الحكم الثالث. لا ما راح أعطيك إياه الحكم، كنت أعطيك حكم بس سكرت فيها، قلت لا بلا. مو من قيمتك هيك حكم. كفو. شكرا على 400 like، بطلت أعرف أحكي، عفو الله خليتني أتجوز. أبو وطن منور. الحكم الثالث. ايه. في لزاق عريض صح؟ لزاق عريض؟ لا. شو؟ لا ما في. ببعث لك، إذا أخذتي هالحكم ببعث لك لزاق عريض. ايش شو حكم؟ الحكم خفافة، خفافة هون على جنب، خفافة هون على جنب، خفافة هون، وبتلزقيهم باللزاق الخفافات على وجهك، وبتضلي 5 دقائق على البس عم تحكي معي. والله؟ لكن أنا بالآخر هدول أحكام، فينك ما عجبتك تاخذي غير أحكام. يا بيك أحمد. هلا والله نورتنا، نورتنا باشتراكك. فكة. ما في عندي فكة. لا شلون ما في فكة؟ في فكة مو من عندك. 750 share. لا يا ابن الحلال هدي شوي. أنا مو جاي أفك، أنا جاي أحكم. بدي أعطيني حكم رابع، يلا إذا ما بدك فكة. بتجيبي كاسة فاضية بتبسقي فيها لبين ما تعبى بتشربيها. يا فندم عمونه. لا حكم مقرف ما بدي أنا. يا جماعة مين قال لي أفتح أنا بس هلا؟ كان مو بنام أحسن لي. تمام gelirim senin emrin olur. لو أنا خسران كنتي رح ترحميني؟ لا. لا جيفارا أنا أول مرة بتلعب معي ما برحمك. ما بجلدك. شو؟ أول مرة بتلعب معي أنت أنا برحمك ما بجلدك، اسألهم. مستحيل ترحميني، أنا بعرفك، أنا بعرفك مستحيل ترحمي. في فكة، أعطيني فكة يلا. أعطيني فكة. 3 خلاطات. بدي هي فكة هي أو لا؟ أنا هي. هات الفكة. 3 خلاطات. يعني لل100,000 like. 3 خلاطات؟ صدمتني. أنا مو جاي أفك، أنا زلمة جاي أحكم. شيفارا شو الحكم الأخير؟ شو بدكم الحكم الأخير؟ قلت لكم أنا مو جاي أفك، أنا مو جاي أرحم، أنا جاي ألعب، وأنا كنت جاهز إني انجلد، أنا عارفان إذا انحكمت ما راح تعطيني أحكام خفيفة، راح تعطيني كثير أحكام قوية. أعطيني أحكام بالمعقول بنفذ، أحكام شو؟ بالمعقول. أحكام بالمعقول بنفذ، شو خفافات ما خفافات يا ابن الحلال، هدي علينا. ترجيني خفف الحكم، ترجيني خفف الحكم. لا تخسى ما بترجع حدا، بقوم بنفذ وما بترجع. طيب okay ما بترجي حدا، نفس احكامك. اسأل البابا خليه يجيب ركوة فوق مي. والله احلى حكم، جيبي ابوك خليه يقعد يكب فوقه مي. شلون هالحكم يا جماعة؟ والله مو حلو. خلص قولي له اسمعي، قولي له انا اسف بابا كنت عم بشطف الحيطان ونكب السطل فوقك. لاني عم نشطف والله. شايفنا عم نعزل. لك شقد وقت الفكة؟ شقد معي وقت للفكة؟ معك وقت للفكة هلا دقيقة، نحن 15 على 20، روحي دوسي على 20. أحمد أنت معبي، دوس فكني. شو الفكة؟ شو؟ ليش قد؟ لل20. بس لل20. شو عم تقول للشقد أنت؟ كفو على القلب بار. عمري. شو كيف ايش الفكة؟ الفكة ثلاث خلاطات. ثلاث خلاطات؟ مين الناس دايمين يفكح عينها ثلاث خلاطات؟ والله ما بعرف يفكح عينه وش فتحوا شو اسمه؟ يا شباب حظ. شو يا عمري؟ يا شو يا عمري يا شباب؟ عم بحكي معهم. شو يا عمري ما عاد مالكم فكوها؟ ميس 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 ميس، فهمتي علي؟ ميس. لا ما فهمت علي. لا هي فهمت علي. في برا رضيان بالفكة عندي. كومنتات في بلوكات، لا فيك تكسر. وين؟ مين عم يغلط؟ تمنشنوه؟ ضل عندك شوية فكة، شوي وخلاص. يا مستو يا حرام يا حرام على الوقعة اللي وقعتها. ليش هيك حاسك رح تبكي؟ أنا بدي block، تعال هي block، خد طير. كيف عطي فكة مثل عادي ما بصير. شلون فكة مثل عادي؟ ما عم يعطي فكة بالمعقول يا زلمة. يعني الفكة مثل العادة؟ طيب اعطيني اياها، شو هي الفكة مثل العادة؟ ما بتخجل، روح خلاط واحد دوسي. ميس وين ميس؟ هربت من البث مو؟ ميس كانت موجودة. خلاط واحد دوسي. ميس وينك؟ مو بس انت رح تفكها، كلياتنا رح نفكها، بس ما عنا عملة. تخصوا اني ابكي، كل واحد رح يقول عم لا تبكي او عم تبكي رح اعطيه block. okay رح يخلص وقتك. دوسي ميس، امبارح شو حكيتي؟ دوسي ميس، شو دوسي ميس يا بنت الحلال؟ انت بدك دوسي على احكامك. انت شو دخلك؟ هي البنت تفكني. ما راح تنفك، ما راح تنفك، راح تنفذ احكامها، ما راح تنفك. عم تبكي لك، ما عم تبكي ولو يا جماعة، هي هيك حزينة. لك ما عم ابكي، افكح عينكم، عم تبكي عم تبكي، ليش لحتى ابكي يعني؟ حكم ببكي يعني مثلا؟ شكرا بيسان على 50 like، منورة، ربي يسعدك. شو قلتي ميس؟ تمام، ما حد رح يفك، هات حكم لحتى اقوم نفذ. ما بدي ما تقولي لي هات حكم حتى انا اعطيتك اربع احكام، ما تقولي لي هات حكم مشان الله، كانك احكام انا ما عندك. جيفارا ما بدي حكم فيه، ما بدي حكم فيه ماي. شو؟ ما بدي حكم فيه ماي. بدي حكم فيه مي؟ يفكح عينك احمد لعبته. ايه ما بدي حكم فيه ماي. شو ولا قوليلي؟ طيب اسمع، اعطيكي فكه ثانية. ايه بس الفكه هي ما راح تكون غير 4 دقائق. العالم فكتك فكتك، ما فكتك هذا مو ذنبي. وعليكم السلام. البلوكات اشتغلوا. شو؟ عم قول للعالم البلوكات اشتغلوا، واحد عم يغلط block. تمام، دقيقة شوي. كيف؟ طيب خلينا نفكر الثاني. شو هي؟ نفكر. طيب معك 3 دقائق، إذا طبوا 200 شخص، إذا طبوا لعند صديقي فكيتي، ما انطبوا خلال 3 دقائق بتنحكمي. كافي. وين؟ وين هذا؟ قد ايه رقم هاشتاج مين؟ مين على الهاشتاج؟ أحمد. نعم. ما يعمل شيء. احمد. هذا هو يا جماعة، 8 على الهاشتاج. هذا صديقي طبعا أحمد. إذا طبوا ال 200 خلال 3 دقائق طلع 200 شخص فاتوا على بسه خالصين، وإذا ما دخلوا بتتنفذ حكمة. لك لا، ها؟ ايه. شو مصطفى؟ يا جماعة الكل يدوس لهونيك. سوسو شيلان، قصدي مو سوسو، ميس شيلان، الكل. أحمد بيح دوس لهونيك، الكل يروح يا جماعة. كفو الدنيا مواقف، ربي يسعدكم. 200 شخص، لا حدا يطلع قبل ال 200. ربي يسعدكم. على الهاشتاج ليكو لابس ازرق، الكل يدوس لهونيك، الكل ما تطلع حتى يصيروا 200 شخص، لا حد يطلع. عيرت لك الكل يدوس، يلا. هلا 20 دقيقة، على 23 دقيقة بنتهي وقتك، 3 دقائق بالضبط. الكل يدوس بسرعة بسرعة. فكني سمسوم الكل. هو الخامس صار على هاشتاج سوريا، الخامس هو احمد، احمد ابو السعد لابس ازرق، الكل يدوس لهونيك. لا صحيح انا طالع guest. خذ من التليفون اطلع. يلا سمسومة كتير. المشكلة تليفون ام سيف مو معي. يلا حلو، هو الثاني على الهاشتاج تحتنا مباشر يا جماعة. ضل عنده 100 شخص، إذا طلعوا عندك بس نزلوا هيك الشاشة، نزلوا الشاشة بتشوفوا صورتي، هو صورته هون ليكو لابس أزرق، اضغطوا على صورته هيك وفوتوا على البث. الكل ضل 100 شخص، 100 شخص. 95، تمام، 95 وبعد معك دقيقتين. ضل عندك 90 شخص. يلا يا جماعة بس هيك نزلوا الشاشة، بس نزلوا الشاشة هيك. لا يا جماعة، اللي بده يضل يضل عنده لل 200، اللي بده يروح عنده يضل لل 200. هلا ما هو خالص لسه، خلوكم عنده في بسه. هي ضل 75 واحد. ضلوا هونيك ليصير 200 رجعوا. محمد روح لهونيك، طارق عند الثاني على سوريا، روح لهونيك بسرعة، محكومة بفك فكوني. يلا ضل عندك 50 شخص، 50 شخص، 50 شخص، إذا فاتوا لعنده 50 شخص، إذا فاتوا لعنده خلص. هو الأول على الهاشتاج يا جماعة، 40 40 ومعك لسه 10، معك دقيقة ونص، 30 شخص ضلوا. هو صار الأول. يلا لك بس 50 40 شخص يروحوا. ما تدوس، ربي يسعدك، لعنده. ضل عندك 2 17 شخص بس يفوتوا لعنده، 17 رجعوا 20، 22. لا حدا يطلع، لا ترجعوا، لا ترجعوا ليصير 200 مشاهد، ارجعوا ليصير 200 مشاهد، ارجعوا بس نزلوا الشاشة هيك. هو الأول على سوريا، أول واحد، أول واحد، اضغطوا على 10 بس، 10 10 بس عندهم فكيتي. ضل عندك دقيقة واحدة، بده 10، دقيقة واحدة ضلوا بده 10. بس 10 يروحوا، دقيقة واحدة ضلوا بده 10، 10 أشخاص إذا فاتوا لعنده خاص. يلا 10 أشخاص بربكم، بس 10، نزلوا الشاشة بس هيك، اضغطوا على صورته ليكو الأول على سوريا. على الأول يروحوا 2 5، رجعوا 5. لا 5 أشخاص. لا ترجعوا، لا ترجعوا، لا حدا يطلع من هونيك ليصير 200 مشاهد، لا حدا يطلع. يلا خلص وقتي، يلا 5، لسه 5 أشخاص بس، 5 أشخاص يروحوا على الأول، 50 5. خالص خالص، فكيتي فكيتي، طير يلا. كيف انا رايح اجيب هذوك؟ شو يفتح عينك، شوفوا والله طيرتنا والله، والله ما توقعت تجيبها. والله كفو وربي كفو، دقيقتين جابتها. كفو فرقة المداهمة، كفو جابتها جابتها. يفتح عينكم جابتها، خلص رجعونا على الأول، يلا رجعوا رجعونا على الأول. طب تعطيني عملة شيء؟ ليش العملة؟ ما عندي ولا ليرة، عملة شو لإيش العملة؟ قبل شوي جبت أغراض دفعت مني، مش حاسب أنا وأنت. دقات قلبي يا جماعة صارت مو 1000، مليار. بيسعدكم جوز دورات مجانية. كفو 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 كفو، دخيل ربكم والله العظيم بحبكم والله العظيم كفو. كأني فكيتوني من ايد هالشرير، بطلت العب معك لو متت، والله ما عاد العب معك لو متت، والنبي ما بلعب معك. لكن احكامك تلعبي؟ إيه؟ شكرا شكرا يا احمد، جعل ايدك ما تمسها نار. كافو كافو يا احمد على 400، ربي يسعدك. شبيح منور welcome. فكيتي نانو؟ ايه الحمد لله فكيتوني كله بفضلكم يا جماعة عن جد، شكرا كثير. يا جماعة فوق فوق جيفارا، فوق جيفارا في إشارة زائد، الكل يضغط عليها يخليها تختفي، الكل فوق جيفارا يا جماعة ربي يسعدكم. هون شايفين إشارة الزائد؟ هون هون هون، هي هون إشارة الزائد، الكل يضغط عليها خليها تختفي، الكل يضغط على إشارة الزائد، اضغطوا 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 على إشارة الزائد اللي هون، اضغطوا لكم. هلا بنلعب غير لعبة، اضغطوا. كفو يا أحمد، ربي يسعدك، شكرا يا أحمد على الدعم الحلو. الكل يضغط عليها يخليها تختفي. أحمد بدي أتشكركم اسم في 228 شخص، من هون لبكره الصبح ما بخلص. شو؟ كفو كفو، عم بيقول لي احمد تشكرينا اسم اسم. احمد شكرا على اللايكات يا احمد. يا جماعة بس خدمة سريعة، خدمة سريعة، بس ادخلوا عادل، بس اكتبوا له بس جيفارا العلي بيسلم عليكي. هاي شامو، هي الرابعة على اشتاق. شامو، شامو اسمع بس هيك فورا جيفارا العلي بيسلم عليكي ويرجع، كل واحد يكتبها مرة ويرجع. دقيقة خلينا نسوي مداهمات على جيفارا البثوث. بتعرف انا هالبنت ما بحبها. شو؟ انا هالبنت ما بحبها. بس انا ما قلت لهم قولوا لنا انا بسلم عليك، قلت لهم جيفارا بس بتسلم عليكي. ما حدا يفوت، انا ما راح افوت. روحوا يا شلتي، روحوا يفكح عينك. لا حدا يروح، انا ما بحبها لهالبنت، لا حدا يروح. تعي سوي مداهمات على البسوس، ايش رايك؟ okay دوس. كفو كويس، كفو كفو. بس كفو. راحوا يفتح عنكم، بس 60 واحد راح، 60 واحد راح لعندها بس. لا حدا يروح، لا حدا يروح. يلا خلاص، تعي سوي مداهمات على البسوس، ايش رايكم نخرب بسوس يا جماعة؟ مين فاتح اول شيء؟ والله فاتحين كثير. جواني فاتح. دوس وانا معكم، يلا. يا جماعة اللي بيحبني، اللي بيحبني انا افتح بس، تعالوا لعندي لا تضلوا عنا. السلام عليكم. شو؟ السلام عليكم، ما بقول سلام.